إذن بسم الله الرحمن الرحيم. غنحاول ما أمكن من خلال هذا الفيديو نديرو واحد التصحيح للامتحان الوطني ديال البكالوريا، الثانية بكالوريا، شعبة العلوم التجريبية، مسلك SVT ومسلك العلوم الفيزيائية لمادة الرياضيات. إذن وغادي نركز على المسألة بروبليم، التمرين الأخير ديال البروبليم اللي عندنا فيه لا فونكسيون اف دو اكس تتساوي اكس ليكسبونونسيال ديال اكس سور 2 موان 1 تو على بويسونس 2. هذه هي لا فونكسيون اللي عندنا في المسألة ديال الامتحان الوطني ديال البكالوريا دورة يونيو 2022، يعني هاد السنة هذه. نحاول ما أمكن نبسطو فيها هاد الامتحان هذا، ومن خلالها كذلك نبسطو فيها نركزو فيها على المسألة اللي فيها 8 ديال النقاط ونص، 8 بوان إغمي. إذن السؤال الأول on va calculer on calcule la limite de f de x quand x tend vers plus infini et quand x tend vers à moins l'infini de f de x. On va dans la limite de f de x quand x tend vers à plus infini est égal la limite de x facteur l'exponentielle x sur 2 moins 1 tout à la puissance 2 quand x tend vers à plus infini est égal la limite est égale à plus infini. Pourquoi? Car, tout simplement, car l'exponentielle, la limite de l'exponentielle x sur 2 quand x tend vers à plus infini est égal à plus infini. Donc, on a la limite de l'exponentielle de x sur 2 quand x tend vers à plus infini, et il y a plus infini. Plus infini moins 1, c'est plus infini. Plus infini à la puissance 2, c'est plus infini. Fois x, la limite de x quand x tend vers plus infini, c'est plus infini. Plus infini fois plus infini, c'est plus infini. La limite de f de x quand x tend vers à moins l'infini, il y a la limite quand x tend vers à moins l'infini dl x l'exponentielle x sur 2 moins 1 tout à la puissance 2 est égal tout simplement moins l'infini. Car, dans la démonstration, car la limite de l'exponentielle dl x sur 2 quand x tend vers à moins l'infini il y a 0. Donc هذه غتكون la limite ديالها 0 و 0 moins 1 c'est moins 1 و moins 1 à la puissance 2 غتكون هي 1 و 1 fois x و x هي lorsque x tend vers à moins l'infini غتكون la limite ديالها هي moins l'infini و moins l'infini fois 1 هي moins l'infini. Deuxième question, on va calculer, on calcule la limite de f de x sur x quand x tend vers à plus infini. On a la limite de x tend vers à plus infini de f de x sur x, on remplace. Il y a la limite de x plus infini lorsque x tend vers plus infini. كيفية أننا نعوضو f de x هي x facteur exponentielle de x sur 2 moins 1 tout à la puissance 2 sur x. On simplifie par x est égal la limite de l'exponentielle x sur 2 moins 1 à la puissance 2 quand x tend vers a plus infini. بطبيعة الحال est égal plus infini car
on sait que la limite de l'exponentielle il y a plus infini. Plus infini moins 1 c'est plus infini, ou plus infini à la puissance 2 c'est plus infini. Donc l'interprétation ta'wil, donc la courbe de f c'est de f admis au voisinage ديال plus infini. اشنو عنده هنا؟ عنده واحد لا برونش، اون برونش، عنده واحد الفرع شرجمي بارابوليك، عنده واحد الفرع شرجمي، واحد لا برونش برونش بارابوليك دو دايركسيون l'axe دي زوردوني محور الأراتيف. هنا الانتربريتاسيون التأويل الهندسي لهذه النهاية هذه تعطينا بأن لاكور ديال اف راه عنده واحد فرع شرجمي بجوار بليس انفيني موجه نحو محور الأراتيف. Troisième question A. On montre que delta, la droite delta définie par la fonction par l'équation y est égale à x est un asymptote مقارب ديال c de f au voisinage de moins l'infini. On va calculer la limite ديال f de x moins l'équation ديال delta اللي هي x. Quand x tend vers à moins l'infini نشوفو واش عطينا. هي la limite quand x tend vers à moins l'infini ديال x l'exponentielle x sur 2 moins 1 2 à la puissance 2 moins x اللي هي la limite quand x tend vers à moins l'infini ديال on développe une identité remarquable x ديال l'exponentielle x sur 2 au carré اللي هي l'exponentielle du x moins 2 l'exponentielle ديال x sur 2 fois 1 plus 1 moins x. On va développer تنشرو هنا نشرنا المتطابقة الأهم الأولى ومن بعد نشرو الثاني. لأن هي x l'exponentielle du x moins 2 x l'exponentielle ديال x sur 2 plus x moins x. On va simplifier plus x moins x وتبقينا la limite quand x tend vers à moins l'infini ديال h ديال x l'exponentielle x moins moins 2 x l'exponentielle ديال x sur 2 اللي هي هنا واحد التوشيه نديرو هنا x هي لا ليميت ديال moins l'infini ديال x l'exponentielle ديال x moins خصنا هنا واحد x sur 2 l'exponentielle x sur 2. هنا مادام اننا قسمنا على جوج غنضربو في جوج تعطينا 4. وهذه معروفه عندنا نعرفو بان لا ليميت ديال x l'exponentielle ديال x quand x tend vers à moins l'infini هي 0. دونك هذه لا ليميت ديالها راه هي 0 وهذه حتى هي تعرفوها هي 0. دونك غتكون عندنا ليميت هي 0. La conclusion هي la limite ديال f ل x moins x est égal à 0 quand x tend vers à moins l'infini. دونك شنو هو شنو لقينا هنا؟ لقينا بأن لا droite دلتا اللي عنده l'équation cartésien y تساوي x est un asymptote ديال la courbe de f au voisinage de moins l'infini. وبالنسبة للسؤال B السؤال الموالي étudier le signe de f de x moins x pour quel que soit x dans R. إذا on étudie إذا غنمشيو نديرو الدراسة ديال لو signe ديال f de x moins x quel que soit x
dans R. On a, quel que soit x dans R, c'est bon, if de x moins x. If de x moins x, il y a x, l'exponentielle dx, moins 2, x exponentielle x sur 2. Déjà, لقيناها في السؤال السابق d'après la question précédente. إذا مشينا la question précédente A. لقينا بأن f ل x moins x ملي حسبنا عوضنا ونشرنا وإلى آخره، لقيناها هي x exponentielle x moins 2 x exponentielle x sur 2 est égal x exponentielle x sur 2 fois exponentielle x sur 2 moins 2 x exponentielle x sur 2. علاش بكل بساطة؟ car l'exponentielle de x هو l'exponentielle ديال x sur 2 plus x sur 2 اللي هي l'exponentielle ديال x sur 2 fois l'exponentielle ديال x sur 2. لكن les propriétés ديال البويسونس هذوك l'exponentielle ديال a plus b راهي l'exponentielle ديال a fois l'exponentielle ديال b. هنا باش يبان لينا هنا واحد الفاكتوريزاسيون با واحد الفاكتور كومان عامل مشترك اللي هو x exponentielle x sur 2. Il reste dans le premier terme l'exponentielle ديال x sur 2. La deuxième terme بقينا 2. ملي غادي نعملو ب x exponentielle x sur 2 غتبقينا l'exponentielle ديال x sur 2 moins 2. ودابا غادي نمشيو نشوفو لو سين. هنا تكون عندنا لو سيني الإشارة لو سين ديال اف دو اكس موان اكس اش غتكون؟ هي الإشارة ديال اكس ليكسبونونسيال اكس سور 2 موان 2. الإشارة ديال هادي ديال اف لي اكس موان اكس غتكون الإشارة ديال هذا، ولكن الإشارة ديال هذا عارفين ديما موجب مفيش مشكل توجور الى بوزيتيف كي كون سوا كي بغا يكون اكس ديما بوزيتيف. اذا الاشاره ديال هذه تتغير مع اكس فوا ليكسبونونسيال ديال اكس سور 2 موان 2. اذا لو سين ديال اف لي اكس موان اكس اي سولوي دو اكس فاكتور ليكسبونونسيال ديال اكس سور 2 موان 2. اذا نحيدو لان توجور بوزيتيف ما تيغيريناش لو سين لا يؤثر. اذا نمشيو نشوفو واحد نحلو لينيكواسيون ليكسبونونسيال ديال اكس سور 2 باش نحددو لو سين ديال هذا. نمشيو نشوفو هذا انت تنعلم وفين تيكون بوزيتيف وفين تيكون نيجاتيف، والاخر حتى هو نديرو الجدول ديال الاشاره ونلقاو لو سين ديال اف اكس في لا كونكلوزيون ديال اف اكس موان اكس. اذا ليكسبونونسيال ديال اكس سور 2 موان 2 بوزيتيف نحلو المترجح هذا ليكيفالونت كو l'exponentielle ديال x sur 2 est supérieur ou égal à 2, équivalente que x sur 2 est supérieur à ligne de 2, car ligne est une fonction croissante. هذا l'équivalente que x est supérieur à 2 ligne de 2 نضربو هنا في جوج ونضربو هنا في جوج. ثم هذا est l'équivalente que x est supérieur à ligne de 4. هاد جوج ندخلو هنا على بويسونس اللي عندنا هي ligne ديال 2 على بويسونس 2 اللي هي ligne ديال 4. حيت عارفين بأن n ligne de x كيما بغا يكون x بوزيتيف هي ligne ديال x على بويسونس n. لي بروبريتي ديال ديما معروف هادشي عندكم. وهذا est l'équivalente اش تيعطينا؟ تعطينا بأن هاد ليكسبونونسيال ديال x sur 2 moins 2 il est بوزيتيف. امتى غتكون بوزيتيف؟ الا كان x كبار من لين ديال 4. وهاد ليكسبونونسيال ديال x sur 2 moins 2 غيكون نيجاتيف. امتى؟ الا كان x صغار من لين ديال 4.
من هنا غادي نديرو جدول الاشاره موال انفيني بليس انفيني لا فارياسيون ديال اكس، وهنا غادي خصني ليكسبونونسيال ديال اكس موان دو وهنا اكس، وهنا غتكون عندي اف لي اكس موان اكس لو برودوي، حيت الا شديتي هذا وضربتيه في هذا غتعطيك لو سين ديال اف لي اكس، لو سين ديال اف لي اكس موان اكس. هنا لو سين ديال اف لي اكس موان اكس لان هذا توجور بوزيتيف متيأثريناش على لو سين. هنا عندنا اللين ديال 4 هو الزيرو ديال هذا، بالتالي يكون حتى الزيرو ديال هذا لأن برودوي. قلنا إلا كان إكس كبر من لين تتكون بوزيتيف، هنا بوزيتيف هنا نيجاتيف، و إكس بطبيعة الحال في الزيرو هنا غادي يكون بطبيعة الحال بوزيتيف وهنا غادي يكون نيجاتيف. البرودوي بوزيتيف غادي يكون بوزيتيف، نيجاتيف مع بوزيتيف غيكون نيجاتيف، نيجاتيف مع نيجاتيف غيكون بوزيتيف. دونك لا كونكليزيون انه كيما بغا يكون اكس ابارتيان على موال انفيني حتى لزيرو انيون، يعني هنا موال انفيني زيرو انيون هادي انيون لين ديال 4 حتى بليس انفيني، اش يكون عندنا؟ تكون عندنا اف لي اكس موان اكس بوزيتيف في هاد البلاصه هادي مع هاد البلاصه اف لي اكس تكون بوزيتيف. وكما بغا يكون اكس كاين في المجال زيرو لين ديال 4 في هاد المجال هذا تكون عندنا اف لي اكس موان اكس الي نيجاتيف. إذا هذا هو لا كونكليزيون. بالتالي الانتربريتاسيون التأويل الهندسي، حنا عارفين في السؤال السابق بأن لا دروات دلتا اللي عنده ليكواسيون y تيغال اكس est un asymptote au voisinage مقارب مائل voisinage ديال موال انفيني. هذا لقينا في السؤال السابق. دابا تنقول الوضعيه لا بوزيسيون غولاتيف كما بغا يكون اكس في هذا المجال هذا، كما بغا يكون اكس في هذا المجال يعني في موال انفيني زيرو انيون لين دو 4 بلس انفيني، غادي يكون عندنا لا كورف ديال اف فوق دلتا، غيتصل فوق ليكواسيون ديال لا دروات دلتا لا سامبتوت. وكما بغا يكون اكس في الانترفال 0 لين دو 4 غادي يكون عندنا لين لا كورف دو اف مالو تحت دلتا، لا كورف غادي يكون غيتصل تحت دلتا في هذا الانترفال هذا 0 لين دو 4. اما في هذا الانترفال هذا غادي يكون عندنا سي دو اف فوق لان بوزيتيف غيكون فوق دلتا. هذا هو الانتربريتاسيون ديال هذا السؤال هذا جيومتريكمون. وصلنا دابا لا كاتريام كيستيون السؤال الرابع. ا montrant quel que soit x appartient à R la dérivée ديال f يعني f prime du x هي l'exponentielle ديال x sur 2 moins 1 tout à la puissance 2 plus x exponentielle x sur 2 facteur l'exponentielle ديال x sur 2 moins 1. on sait que عارفين بأن la fonction x et la fonction x l'exponentielle ديال x sur 2 moins 1 à la puissance 2 les deux fonctions sont dérivables sur R. هاد la fonction f x est égal à x وهاد la fonction هادي هاد جوج لي فونكسيون بجوجهم هاد الدوال بجوج هما دوال قابلة للاشتقاق على R. sont deux fonctions qui sont dérivables sur R. donc la fonction f اللي عندنا راه هي une fonction dérivable il est dérivable sur R comme produit de deux fonctions dérivables لأنها جدال دالتين قابلتين للاشتقاق. يعني دابا الدالة راه قابلة للاشتقاق كيما بغا يكون x dans R. نمشيو نحسبو quel que soit x appartient à R f prime. عندنا أولا f دو x شناهي؟
f de x معروفة عندنا هي x l'exponentielle de x sur 2 moins 1 à la puissance 2. دونك شنو هي f prime؟ عارفين بأن f fois g لا بغينا نديرو الاشتقاق ديالها هي f prime fois g plus f fois g prime. دونك هي لا ديريفي ديال x فوا هادي بلس x فوا لا ديريفي ديال هادي. لا ديريفي ديال x راه هي واحد، وواحد مضروبة في هادي هي ليكسبونونسيال ديال x sur 2 moins 1 tout à la puissance 2 plus x fois la dérivée ديال هادي. حنا عارفين la dérivée ديال f à la puissance 2 هي 2 f fois la dérivée de f. مزيان، إذا هنا هادي هي اش؟ هي 2 fois l'exponentielle ديال x sur 2 moins 1 fois la dérivée ديال هادي. la dérivée ديال هادي شنو هي؟ هي l'exponentielle ديال x sur 2 fois 1 demi. يعني تولي هي 1 demi l'exponentielle ديال x sur 2. la dérivée ديال واحد هو 0. غيمشي لينا هاد جوج مع هاد جوج وتساوي لينا l'exponentielle ديال x sur 2 moins 1 à la puissance 2 plus x l'exponentielle ديال x sur 2 fois facteur l'exponentielle ديال ديال x sur 2 moins 1. وهذا هو المطلوب عندنا في السؤال. f prime هي اش؟ هي l'exponentielle ديال x sur 2 moins 1 à la puissance 2 plus x l'exponentielle ديال x sur 2 facteur l'exponentielle ديال x sur 2 moins 1. ندوزو الآن السؤال B. Vérifier que quel que soit x dans R, on a x l'exponentielle facteur l'exponentielle ديال x sur 2 moins 1 toujours il est positif. هذا السؤال دابا غادي يعاوننا في السين ديال اف بريم. كي لقيتي دابا هذا السؤال هذا، الا جاوبتي على السؤال هذا غادي تعرف السين ديال هادي، ولا عرفتي السين ديال هادي غادي تجبد منها السين ديال اف بريم، ولا جبتي السين ديال اف بريم غتجبد واش لا فونكسيون دي واش لا فونكسيون دي كرواسونت ولا بدي كرواسونت. المهم غادي تعاونك في الطابلو دو فارياسيون، تعاونك في التراساج ديال طابلو دو فارياسيون. إذا قلنا هنا نديرو جوج حالات، نشوفو امتى تيكون x sur 2 moins 1 بوزيتيف و امتى تيكون x sur 2 moins 1 نيجاتيف. مثلا هادي الطريقة، ولا ممكن نبداو من x إذا كان x بوزيتيف ولا كان x نيجاتيف، ولا نشوفو هادي امتى تكون بوزيتيف و امتى تكون نيجاتيف. إذا كان l'exponentielle ديال x sur 2 moins 1 بوزيتيف، هادي تي équivalente que l'exponentielle ديال x sur 2 est supérieur à 1 qui est équivalente à x sur 2 il est supérieur à log de 1. حيت log نيبيريان est une fonction croissante. تيعطيك بأن x il est supérieur à 0 لأن log ديال 1 هو 0. دونك هادي تتكون بوزيتيف إذا كان x بوزيتيف، وهذه ايفيدامون بنفس ليزيتاب غتلقاها انها تعطيك نيجاتيف لانها يكون صغار من كدا صغار نفس ليزيتاب. فقط هاد السين ديال لوردر الرمز ديال الترتيب ولا غيتغير. دونك شنو هو لا كونكليزيون؟ لا كونكليزيون عندنا واحد الجدول ديال الاشاره. من موال انفيني بليس انفيني عندي اكس تيكون نيجاتيف هنا و بوزيتيف هنا، وحتى هادي ليكسبونونسيال موان 1 حتى هي الزيرو ديالها تتكون بوزيتيف اذا كان اكس كبر من زيرو، تتكون نيجاتيف اذا كان اكس صغر من زيرو. لو برودوي يعني اكس ليكسبونونسيال ديال اكس سور 2 موان 1 غادي بوزيتيف مع بوزيتيف بوزيتيف ونيجاتيف مع نيجاتيف بوزيتيف. شنو هو لا كونكليزيون؟ ان كيما بغا يكون اكس
دون ار ما بغا يكون راه عندنا اكس فاكتور هادي توجور غادي يكون بوزيتيف. وإلا كان هذا توجور بوزيتيف غيكون عندي اكس ليكسبونونسيال ديال اكس سور 2 فاكتور اكسبونونسيال هذا موان توجور بوزيتيف، لأن هذا ديما بوزيتيف. ملي غضربو هنا ضربو هنا ما غيطير حتى حاجة. ولا جا بلا زدتي ليه شي حاجة اللي هي بوزيتيف زدتيها ليه هو راه بوزيتيف وزدتي شي حاجة اللي هي بوزيتيف، إذا كيكون ديما غادي يبقى بوزيتيف. اشنو لا كونكليزيون؟ لا كونكليزيون ان كيما بغات تكون اكس دون ار اف بريم دو اكس توجور الي بوزيتيف، هذه هي اف بريم. اذا شنو هو ان اف غتكون كروسونت سور ار، اف غتكون فونكسيون كروسونت سور ار.